هي لا تحبك أنت، يعجبها مجازك، أنت شاعرها، وهذا كل ما في الأمر. يعجبها اندفاع النهر في الإيقاع، كن نهرا لتعجبها، ويعجبها جماع البرق والأصوات قافية تسيل لعاب نهديها، فكن حرفا لتعجبها. ويعجبها ارتفاع الشيء من شيء إلى ضوء، ومن ضوء إلى جرس، ومن جرس إلى حس، فكن إحدى عواطفها لتعجبها. ويعجبها صراع مسائها مع صدرها. عذبتني يا حب، يا نهرا يصب نجومه الوحشية خارج غرفتي، يا حب إن لم تدمني شبقا قتلتك. كن ملاكا لا ليعجبها مجازك، بل لتقتلك انتقاما من أنوثتها ومن شرف المجاز، لعلها صارت تحبك أنت مذ أدخلتها في اللاسورد، وصرت أنت سواك في أعلى أعاليها هناك. هناك صار الأمر ملتبسا على الأبراج بين الحوت والعذراء. تاتوش لسه؟